قصة حياة السيدة هيتي جرين هتستغرب منها جدا جدا. باختصار كده ان الست دي دخلت موسوعة جينيس على انها ابخل امرأة في التاريخ. هي من مواليد 1935 وكانت الابنة الوحيدة لأغنى رجل أعمال في الوقت ده. بعد ما الأب توفى ورثت هيتي جرين التركة لوحدها وراحت على طول اتجوزت من تاني أغنى رجل في أمريكا. هما الاتنين حطوا فلوسهم على بعض واتعهدوا ان هما مش هيصرفوا منها ولا مليم تحت اي ظرف حتى لو كان قاسي، وكانت دايما بتستخسر في نفسها الاكل والشرب والاحتياجات العادية لاي انسان، وكانت بتروح المطاعم تلم منها بواقي الاكل والبسكويت علشان تاكله هي وجوزها. بعض الجيران كانوا افادوا في كلامهم وقالوا احنا عمرنا ما شفناها غيرت الفستان اللي على جسمها. وفي يوم من الايام ابنها الوحيد كان تعب وجاله مرض واستخسرت حتى ان هي تكشف له او تجيب له علاج مجاني من الصيدليه، سابته مرمي في البيت لوحده. وفي مره ابنها ده لما طلع كان شافه احد الجيران وشاف حالته الصعبه، على طول راح بلغ الاطباء بحالته ديت لعل وعسى حد فيهم يتدخل وينقذ الموقف ده بسرعه. وبالفعل واحد من الدكاتره المحترمين قال انا متكفل بعلاجه على حسابي الشخصي ومش محتاج اي حاجه من والدته، وده يعني عمل انساني نبيل منه. المهم يعني بعد الكشف والفحوصات ليه اكتشف ان حالته كانت سيئه جدا جدا ومتاخره، وكان الدكتور وقتها مضطر انه يقطع له رجلين الاتنين، وطبعا علشان يعرف يعيش ويكمل حياته قبل ما المرض ينتشر في جسمه اكتر من كده. وبعدها بفتره الابن كان اتوفى، والسيده هيتي جرين ما كانتش اهتمت بالكلام ده كله ولا فرق معاها ابنها الوحيد. المهم في الاخر عندها ان الفلوس تفضل محفوظه زي ما هي، وكانها يعني لما تموت هيدفنوا معاها. طبعا الجيران بيقولوا عمرنا ما شفناها راكبه عربيه، وكانت بتركب المواصلات زيها زي الناس الغير مقتدره ماديا. وفي النهايه توفت على عمر 81 سنه بسبب سكته دماغيه، والخدامه بتاعتها قالت انا السبب في موتها لان كنت طلبت منها زياده في المرتب في اليوم ده.